عطيناها للطليان 6 سوايع كنا في 20 ميليون، parce que 20 ميليون ماشي بعيد على وين هو ساكن ثاني. قربنا ليه قربنا ليه، رحنا لواحد القهوه، قعدنا هناك. Voilà، بدينا نتريتيو في l'affaire من ومن، قالنا السومه شحال. السومه يعني ما تخيلوهاش كاع شحال، شغل يعني تستاهل، شغل لو كان راحت صح l'affaire وراحت بعيد يعني تستاهل هذوك الدراهم. وقالنا voilà السومه، وقالنا هذه وهذه، وقالنا لازم تعلموا الطليانيه على خاطر راح تديروا هذا الشيء، لازم تكونوا تعرفوا شوية الطليانيه au cas où. قلنا له هذا الشيء باين، autant que راك تحمل شي تاع شي بلاد لازم وما تعرف فهمت، تعرف la communication، كيفاش تهضر، وصباح الخير، وين راك رايح، منين جيت، واش راح دير. لازم يكون عندك هكذا 50% من la communication تاع البلاد هذاك اللي راح تدي وراقها. قلنا له ماشي مشكل، وقال اذا حبيتوا راح ندير لكم des inscriptions dans une école هنايا في وين ساكن هنايا، تقراو هنايا في الوقت اللي راح ترفدوا وراقكم. انا الفكرة هذيك جاتني bien، منها راح نتعلم لغة تاع بلاد واحدة اخرى، ومنها راني نستنى في وراقي وجدوا. انا من هذه عجبتني شويه، وهذيك هي كاع حشوه. Après صاحبي هذاك اللي كان قدامي قال لي يا ولدي انا نخليت خدمتي وال compte تاعي من ومن، قال لي يا خويا نوليو ونقعدوا à distance معاهم ونتعلموا هناك. انا قلت OK، قلت كي نوصلوا لهناك يقدر نروح ندبر كاش école هنايا في باري يعلمونا الطليانيه، نتعلم الطلياني، l'essentiel كي نروح نجيب وراقي ما عنديش مشكل في اللغه. ومن بعد رحنا صورنا، مدينا le passeport تاعنا. Voilà، السيد قلنا له voilà امنتك راح تلحق نهار فلان ونهار فلان ونهار فلان. وهو autant كان دارت في بالي مادام دا les passeports معاه ودا les photos معاه والعفايس هادو، قلت voilà الخيط راه مريقل، يعني راهي ناشفه. وكان معنا le garant هذاك، يعني السيد هذاك ثاني شغل فهمتوني، انسان ما شاء الله ثاني، شغل ما كانش فيه شغل العوج ومن ومن. بداو يجوزوا الايام، نعيطوا نبقاو معاهم en contact، كيفاش، وين وصلت الحكايه، وين وصلت الحكايه. حنا كي عاود ولينا مرة اخرى لهناك، شغل ولينا باش شغل خلاص نبصموا من ومن ومن، نزيدوا نستنى واحد 15 يوم ولا 20 يوم نجبدوا وراقينا، والحمد لله فراها ربي ورانا ولينا بكواغط. حنا ظنينا هكذا، استنينا هناك واحد 15 يوم هناك في الطليان. استنينا السمانه الاولى ما كانش، السمانه ال deuxième ما كانش. Après زعما بعثوا لنا rendez-vous le 25 جونفي. معليش، حنا كنا هذيك la fin de l'année حتى le 25 جونفي معناها راح تقعد هناك في الطليان شهر. وعلى بالكم الطليان يا خوتي، والله العظيم اللي عايشين فيها يقولوا لكم يا خوتي، وخاصة كي تهبط لتحت لتحت نابولي وهذيك، والله العظيم يا خوتي بلاد الشر، الطليان بلاد الشر. يعني صح ما فيهاش stress وما فيهاش هذه وهذه وهذه، ولكن في بلايص كاينين طلاين قتلهم الشر، يشوفوكم دراهم. الطلاين يشوفوكم دراهم، les affaires كاع، بلاد تاع la mafia. المهم بالدراهم تقدر ما على باليش واش دير في الطليان. Et après ربي يكون في عون تاعنا ثاني، راهم على بالي كاينين بزاف من الناس مساكن، والله العظيم خاصة في نابولي. في نابولي والله العظيم الناس راهي تسوفري. قولوا اخويا، شوفوا واحد عايش في طليان وعايش في نابولي، سقسوه يقولوا لكم الناس راهي تبدا الخدمة من 8 تاع الصباح حتى العشية على جال 25 اورو، 15 اورو، 30 اورو. يعني عندنا 15 يوم هنا كان ما قدرتش خلاص، تغميت هناك في البلاصة هذيك، malgré بلاصة شابه bien calme، ولكن فيها مصروف بزاف، تقعد مستريسي، او فيها تعيط له est-ce que فيها السمانه هذه، ما فيهاش وقتاش، ما فيهاش وقتاش، تدور برك هذيك الحكايه. والنهار اللي بعثوا لنا rendez-vous كان le 25 جونفي، وحنا كنا هناك في la fin de l'année. شغل كي درنا حساباتنا راح نقعدوا هناك واحد 45 يوم، تقعد 45 يوم بلا خدمة بلا والو، يعني راح تصرف دراهم وزيد معاها stress، الشغل ما كناش à l'aise. تفاهمت انا وصاحبي هذاك، قال لنا نطلعوا نوليو واحد، كل واحد فينا يولي لخدمته، و même temps واحد يبدا يقرا شوية هكذا الطليانيه منا. انا درت في بالي كي نوصل هنا لباري نروح ندير des inscriptions في كاش école هنا في باري، نبدا نقرا نتعلم ثاني الطليانيه. طلعنا قلنا سيد خلاص حنا ما نقدروش نستناو 45 هذه 45 يوم هذه. إيه، طلعنا لنيس ومن بعد نوليو قبل ما يوصل rendez-vous بسمانه نهبطوا لهنايا. قالنا OK، جابنا ركبنا في الطوموبيل، جابنا حتى لنيس. انا شديت TGV تاعي وصاحبي هذاك شد TGV تاعو راح ليون، انا طلعت لباري. كي وصلت لباري كنت فرحان، شغل قلت انا l'année تاع 2023 راح يكون عندي وراقي، فهمت؟ شغل القصة هذه كيما راني نحكي لكم صافي فيها عام، شغل قلت. يعني 2023، يعني باذن الله وراقي في جيبي، فرحان bien، نخدم، ال moral طالع لي، شغل بديت une procédure ان شاء الله فيها حاجة ايجابية ليا. شي لازم نقرب ال rendez-vous هذاك تاع le 25، وكي قرب عيطنا له بلي قلنا له هو ال rendez-vous قرب قرب قرب. قالنا، قال لي: يا ودي، la fin de l'année هذه، كيما على بالكم في الطليان 2023 هذيك جورجيا ميلوني اللي دات، كانت tentée ال première ministre في الطليان. قال لي بدلت بزاف ديال lois هنايا، peut-être ما راحش يكون le 25 le rendez-vous تاعنا، راح يت annula ونشوفوا rendez-vous واحد اخر باش نريڨليو quelques papiers، paperasse. بدا يعرف كيفاش يضرب الجيتاره هذيك. après عيطت لصحابي، انا كان في هذاك الوقت كان عندي واحد صاحبي في الطليان وكاين عندي واحد في نابولي. هكذا بديت نسقسي، قلت لهم: درك la première ministre هذه جورجيا ميلوني واش بدلت في الطليان؟ وشنو هما القوانين اللي تبدلوا في الطليان؟ قالوا لي صح، هكذا ولات la durée في الوراقي يطولوا شويه. mais قالوا ما نحاوش. هو كيفاش قال لي؟ قال لي بلي كيفاش درنا ال dossier تاعنا ما نقدروش نفوتوه ب ospitalità، لازم لنا كيفاش يقولوا لها residenza. ospitalità هي معناها l'attestation d'hébergement، و residenza معناها اسمها ال bail، يكون عندك دار على اسمك. تنشمها بلي الدعوة ما راهيش صافية 100%. بديت نتوسوس، mais مخبي مخبي في قلبي هكذا، ما حبيتش نقول parce que كان صاحبي هذاك ثاني، كاين واحد صاحبي كارو شغل يعرفهم هكذا bien comme il faut. شغل ديما كنت مأمن، نعاود ن confirmer في روحي بلي الناس هذو شغل اذا المستحيل ما داروناش اوراق، شغل دراهمنا راهم ضامنين. انا ديما كنت هكذا داير في بالي، والحمد لله ديما دراهمنا ضامنين. قال لي: خليو كلشي عليا، نبدا نحوس هكذا الدار باش ندير لكم residenza، الدار على اسمكم، bail منو منو من. معليش، قلنا لهم. après مشي هكذاك واحد 15 يوم ولا الشهر هكذاك، عاودوا لنا rendez-vous في juillet. après قلنا لهم: mais رانا في جونفي، حتى ل juillet رانا presque نص عام راح هكذا وانا نستنى. ثاني شغل بديت ثاني توسوست لها بزاف ثاني. قال لي: voilà، هكذاك في juillet c'est les vacances هنايا، الناس تخرج وحنا نخدموا à l'aise في عفايسنا. من شغل هناك لي شغل la case هذيك تاع la confiance بيناتنا، هذاك النهار اللي كسرها. نعطيها لكم par expérience: كل ما تروحوا ديروا حاجة تتوسوسوا، هاربوا، ما تكملوش في هذاك الشيء. نعطيها لكم par expérience. انا درك هكذا نمشي مع بنادم نتوسوس له، خلاص ما نزيدش نتمشى مع. ولات لي expérience في حياتي انايا، نشوف بنادم نتوسوس له، انا ما التوسويس تاعي ما يخونيش اخويا، هذه هي.